صعوبة لي. ذكري ها شكري. شكري شكري. وكناضي ذي. حيوان. قرويتان محسنتان. جنونوش جنونوش. وترنجي كروي. كروي محسن على ما. محسن كروي. كروي سوف يحترق الكروي. حركة. قروي القروي محسن. اقرا لي على القروي، دمر لي القروي دمار. قروي. حربك. قروي أنا عميقي أبنكوش علوش علوش قروي حنو حنو قروة بقري القرية أخذ راس قروي ومحسن. خذ راس القروي ومحسن. ضبط عليه، نزل القوة كلها. دمر لي القروي دمار. خفاش. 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 خفاش خفاش. خفاش. محسن بكري بنو دمر. قراري. خفاش طلع خفاش. خفاش سوف ندمر القروي. قروي. سوف ندمر القروي. خفاش. قروي اليوم محسن قرا. ربي بلا بلي بلا أولو خيني كبار بلي بليش أنا أيا قرو بيني با ها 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 هي ها هي ها هي ها. خفاش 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 خفاش. قروي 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 القروي. قروي قروي. القروي. خفاش خفاش اعطيني يد خفاش. ها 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 خفاش. خفاش خفاش اذهب يا خفاش إلى المعسكر. تأتيني من احتاجك ادز عليه. خفاش اذهب اذهب الى المقر. اذهب. اذهب اذهب. اركض. اذهب اذهب اذهب. قروي الا راسك يا محسن. اربكه كمل الشعوذه شويه، ناخذ له كم دقيقة ونهجم على القروي واتباع القروي وتيم القروي. سوف اسحقهم ودمرهم. شفت الذئاب البارحة كلتهم دمرتهم دمار. دمرناهم دمار. اخذ راسك يا قروي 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 مكنوش. علاش. اجلس. علاش. اجلس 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 اجلس. علاش. اجلس اجلس. قروي. قروي. انا بقرابي شقل بكرين يا مناري غروي يحسن. قروي محسن ابي كريم ابي عاي اقري قنوع بكريك بي بي غراباش ابي دوش ابنوش حنوني قراري. ها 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 ها، سويت له شعوذة. حربكه. ها سيدي. اقفل لي باب المقر، لا تخلي لا الذئابه تطلع واضح. ولا يطلع لها خفاش، اخاف يطلعون براي ويجون. اقفل الباب، اقرا ليها، اقرا لي عليه، اقفل الباب وتعال. يلا اقرا لي اقرا لي اقرا لي، اقفل الباب عليهم. قاري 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 قاري. اقفل لك الباب سيدي، ما حد يوصل لك بعد، لا تخاف من اي واحد، ما ينفسونك. اقفل الباب، اذهب اقفل الباب. انا اقفل الباب. لا تخليه يطلع، ركز على خفاش، لا تخليه يطلع. خفاش يمي. اقفل الباب وتعال، ثواني كون يم انت. القروي، اين تذهب انت يا القروي؟ سوف ادمرك. سيدي. حربكه. قفلت الباب. جيد. وجيتك. جيد. اوكي. انت القروي، ركز على بقاء القروي. ترى سمعت صوت الصياح. وين سمعنا هاي والله سمعت صوت، منين جاي الصوت؟ لازم من هنا علاوي، من هنا نهر هذا ما تقدر تعبر. سمع الذيب مالتهم؟ اسمع صوت ذياب. ذيابتهم ترى يقول لك بويكه، يقول لك حتى اسد يريد يطلع، تدري شلون؟ والله محسن البارحه سوى شعوذه، قرا اللي بداخلهم، قال عندهم انواع الحيوانات المفترسه. انا اخوك. والله منين نزل؟ يقول لك نزل من هناك. علاج هذا على حكايتك حتى اسد يطلعنا. نزل من هناك. يلا من هاي نزله، هاي نزله. نزل في هاي النزله. بس على كيفكم يا ولد، ديروا بالكم. يلا تعالوا. خلي وراك خلي وراك. لا وين ما اخذنا من هناك؟ ها؟ ندلهم لو بس هيك. لا الصوت سمعته انا من هناك. الصوت سمعته من هناك. اسمع. تسمعون؟ هذا الصوت منين جاي؟ هو هنا قريب الصوت. لا من هناك الصوت، من هناك. بالكم يا ولد. من هنا تعال. لا. شنو هاي نار مشتغله؟ هاي نار مشتغلة. شنو هاي النار؟ مشتغله نار هنا. لازم كانوا هناك. ديروا بالكم يا ولد. هذا الرماد بعدك. ممكن كانوا هنا. لا هاي نقرة هنا حاطرينها. هاي نجرة. اعتقد اكو ذياب. هذا فخ، لا يطيحونك فيه. دير بالك. لا اخو ما في شيء. بس هاي النقرة، شنو هاي النقرة ما ادري. اخاف يطلع ذيب لابد هنا ورا هاي الشجرة. ولك حميد، ولك تعال، وين مدلج؟ على النقرة. ويش بيها النقرة؟ شوف هاي كنا اول مرة اشوفها. فيها كنز نقرة، هاي طنب. شو اسمها؟ نقع. نقع نقع طنب طنب بلاد بالدائرة. صح. لا دير بالك، هاي الدائرة مسوينها عليهم يحجزونك بيها. وين الدائرة؟ هاي الدائرة مال النار مسوينها. نطلع من هنا صدق. لا نطلع. هنا قاعد. قبل تسوي لنا شعوذة علاوي، خلينا نطلع من هنا، من واقفين احنا هنا. اسمع صوت واحد يبكي. اقول لك خاف ورا هاي التلال. ها؟ ما ادري والله. ومن هذا نهر، شلون يعبرون النهر؟ شلون يعبرون؟ لازم مرة التلال من هنا. من هنا ماكو طريق لهم. قنبل. ابقى هنا تابعنا. لا هم عدة ايام. ابقى هنا تابعنا. يلا اقعد لك هنا. اذا اجوا من قدامنا. بس البد انا بالزهره. اذا اي البد بمكان. اعطيك صفارة قبل. هذا قبل صفر نجي. خوش؟ هذا. تعرف الصفر؟ ايه ها روح خلينا نجرب. دير بالك ما كان سلاحهم شوية ثقيل عليه، متعور بيتي. يلا ماشي. هواي متعور. يلا دير بالك. يلا ماشي. شنو هذا الصوت؟ سمعنا صوت دباب. انا صوت ديب، اسكت اسكت. لا دير بالك. اعتقد ذولاك قدام. وين؟ دير بالك. البيت قدام. ولك حربك. حربك يا ما تعطيك اطلع اطلع. حربك بويكه المقلعين، انتم الفرقة المقاتلة الاولى. اذا انتم صدق الفرقة المقاتلة تعالوا. عندك يومية تركب ببراش تريد؟ نريد نطعطعكم. الا طاطاك انت والتيم مالتك. اطلع لك جبان اطلع. طعطعك الطعطع. اطلع جبان. اطلع. جبان انت لو انت فين؟ اطلع. دير بالك. وين السلاح؟ هاك علاوي. اطلع بالله او تطار ما عليهم كيله. احبس لك واحد. ارموا عليهم كلكم. حربك راح نشدك اليوم انت والمقنع بويكي. ما تقدر. ما تقدر. اليوم نشدك اليوم. دير بالك يا ولد. عليك. ارمي عليه حمود، ارمي عليه. ما تقدر. لا سلام حربك. ولك سلام حربك تعيب علي. ولك حربك يا حربك يا. اليوم بيكم بخت ابو ريمه ما جاي، لو جاي ابو ريمه يكتلكم. ارجع. هذا ابو ريمه وين يشتغل؟ يا ولد شردوا، يا ولد شردوا، تعال. وراهم وراهم. لا يا ولد. وراهم يا ولد. وقف هناك. وقف وقف جبان. وقف حربك يا. انزل انزل. وقف. تعال جبان. حربك المتوف. جبانات شردوا. جبانات وراهم يا ولد، وراهم وراهم. شردوا. هذول ارجع علاوي. علاوي وقف. وخر عني. لا ترمي، لا ترمي، انت لا ترمي، لا ترمون وما نرمي، لا ترمون واحنا ما نرمي، ارجع لك. جيد. ارجع جبان. لا ترمون واحنا ما نرمي. لازم سلاحكم. لازم سلاحك القروي. لا، ما نزل سلاح. انت مخادر. بس ترمون لا ترمي. ارجع. سلاحك. بس ترمون ارموهم. ارجع لك. اذا رميت علينا سلاحك. ارجع نزل سلاحك ترجع. سلاحك وكيل. ارجع. بس ترمون نرمي. ارجع لك. ارجع. ارجع انت والقائد مالك. تدري؟ ارجع. احكي. بس ترمون علينا. انا مو حذرتك المنطقة قلت لك لا تدخلها. رجع جنديك رجعه. ارجع. ارجع. يا طش راسك وعلم طلقه. ارجع لك. ابو يبر. ارجع. ارجع. لا حد يا ولد دير بالك. ارجع لك. اسمعنا ولك. نزل لا سلاحك. تقول ولك جبان. نزل سلاحك. قلت لك نحكي وياك القروي اسكت. قوي مو حذرتك قلت لك لا توصل هالمنطقة خاطرة منطقتي. انا جيت اخذ الكنز، تعطيني الكنز بعد الكنز ما أجي. اعطيك اياه لو اخر يوم بعمري. ليش ما تعطوني الكنز؟ ما اعطيك الكنز. نعطيك اياه ولا توصله. ولا راح تحلم بيه ولا تشوفه. ليش ما تعطوني الكنز؟ الكنز مالي. تعطيك الكنز ولك؟ ماكو كل كنز بشوفه من عندي. هو نفذ الاوامر مال القروي احسن لك. مو قائد، قائد ابوك، قائد عليك وعلى قروي قروي. غصبا على راسك. يلا. سؤال. وقف جنودك لحد يتكلم القروي. اريد اسالك سؤال. لا حد لا. يحكي. وين وديت الجندي خفاش؟ خفاش خفيته لان خفاش تحت التدريب. انت تدري خطاب هذاك الجند انا قتلته؟ انت قتلته؟ انت ما تقتله، انت جبان ما تقتل لك ديايه انت. انا قتلته والله انا وجماعتي. والله ديايه. احنا قتلنا اسكت. اي موت واحد. نزل ايدك ولك. يطلع لك 100. نزل ايدك. وقف جنودك لا تحكي القروي. لا لا تتعبني. نزل ايدك. ولكم هذا حربك بس لسان. رجع. ارجع. نزل ايدك. ارجع. وقف حربك حربك احصابك حربك. وقف جنودك. حربك لا طش راسك. وعنده هواي جنود اذا طق القاع طلعهم طاطاك طاطا يا جماعة. كم سنبل تعطيني. ارمي ارمي سنبل، ارمي ارمي. والله منين جوك ذا؟ ولك جونا طشرونا طشر. علاوي وين راح؟ سنبل علاوي ما ادري وين راح. كض الساحه، اروح ادور على علاوي بس لا صواب. يلا روح. ظل هناك. خطر الوضعية، تقدر ارجع اضحك عليهم هسه؟ اقدر اقتلهم كلهم. انا ما بدي اقتلهم. شوف محسن جوان اليوم ما جاي. لان جهال مو جهال ترى صغار. خايف خايف. ارمي ارمي سلام ارمي. وجايين باين هنا. شوف القرو ذاك جاي يتمشى. مو يمهم. مشي يدور ذاك. شوف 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 شوف. خلنا نرمي خلنا نرمي هذا. ارمي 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 ارمي، دير بالك. جار من صف انا حسبانه كتله. هم ترى كلهم صغار يخافون. علاو جاي من فوق القوبه. شوف ذاك كان يربوع. يا هذا ذاك يربوع. شوف اليربوع عوف عليه، راح ارمي فوق بس اخاف اوقع. بس خف بس خف خطير. سلام لا تقتل لك واحد. بس خوفهم فوق. ما يدري فوق. ما يدري احنا قوبه صرنا صرنا 10 سنوات نتدرب. انت قلت الخفاش لا تطلع، قفلت الباب زين عليهم؟ قفلت الباب اي. بس لي. والذيابه امنت عليها؟ الذيابه امنت عليها. اعطيتها لحم؟ اعطيتها لحم. والقرد؟ والقرد اعطيتها موز. عاش سيدك. خوش؟ تعال هذا المكان مكشوف. فوق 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 فوق. وين تعال تعال هنا هنا. فوق فوق فوق. هذا هذا ما ادري اليوم. ظهري. لا شو ظهرك؟ يلا ارميهم. فوقهم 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 فوقهم. هذا شر شر شر. تعال تعال تعال. شر عليهم. علاوي علاوي مصور. ها ما بي شيء بس دلك. شلت شغال هنا؟ يا اخوي ما بي شيء بس الجماعة عبدهم جاي يتواجهون وياهم. بس اسمعني، بس انا شاك بشيء واحد. وهو؟ بس خلينا نشوف لنا مكان نقعد فيه. تعال. لا يشوفونا احنا بدون سلاح. لا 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 ما تشوفون. ها والله. لا دنك دنك تنزل. لو اذا شافونا ترى نروح فيها دوم. لا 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 يشوفونا. إيه؟ انا خاطر بس اريد افتهم شغله. وهي؟ احنا جايين عددنا قليل بينا 4 نفرات. ايه حلو؟ زين. وجاي شوف حتى بجامتي مشققه انا طراط، لا سلاح لا بجامه، خلنا نقعد عدل عم لاي. انت غير جبتك من الشغل تشتغل بكافتريا مال فلافل. صدق؟ شو اسوي؟ ليش خذيت مني فلوس من اشتريت لفه؟ ما عندي علاوه محتاج. شو تسوي بالفلوس؟ ما حتى السلاح ما عندنا هسه احنا ندري. عايز فلوس تشتغل بكافتريا؟ لا شو اسوي محتاج. علاوي علاوي بابا وين البقية؟ جماعة ساعة لا يواجهونا الجماعة. خليتهم وراي. جاي يرمون على حربك وبويك. هاك من يصير عندك رجع لي. ها يا واد الجو. تعال دنج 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 تعالوا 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 لبدوا لبدوا. انا حاير بشغله واحدة. علوش علوش ما جاي بس انا حاجيك. انا على خاف اموت. لا ما مالك اخوي انا شاك بيهم. شنو شاك؟ جاي يرمون علينا بس ما جاي يقتلونا. يمكن والله يمكن يضحكون علينا لو ما يريدون واحد يموت. لا شو يضحكون علينا زين ما حطوهم محمد. جماعتنا جاي يرمون عليهم توهم رجعنا قبل علي. تدري من الساعة النار اللي وقف عندنا يمها ونقرا هاي مسوينها مسوينا فشي بيها. ايه مثل لما نحن سوينا بس اسمعوني، الطلق مو يجي من فوق راسكم؟ ايه ليش ما جاي يطقونكم؟ وهم يقدرون يطقونكم. يجوز ما يروحون علاوي. ما متدربين صح يجوز اليوم علاوي، كيش تتوقع؟ ما متدربين صح. ايه لا يا اخوي يعرفون ومتدربين. حتى ذاك اليوم بويكا عنده قناص وما طق محسن، طقه بصفة. هذا ما يريد يكتلنا، ما يريد واحد يموت. هذا اعتقد بشر مثلنا. هذا بويكا المقنع وسلام حربكه، هذول بشر مثلنا ما يريدون يقتلونا، يريدوننا بس ما نوصل لهنا، صح لو لا؟ صح. ما يريدوننا نوصل لهنا، الكنز عندهم ما يريدون. ما ملوا من عندنا، لو ملوا من عندنا كذونا يقتلون. يمكن اكو عندهم شيء. والله ما يريدون يقتلونا. علاوي انت حلك شنو هسه؟ يعني ببالك فكرة لو ما ببالك يعني نطب عليهم، شلون نطب عليهم؟ الا نكضهم. علاوي شو تكض منهم؟ احنا يوميا نجي ونشرد منهم خايفين. شو تكض؟ ترى هم ذكيين كلش وحركيين. إيه؟ حتى مليان لو نريد نطب عليهم من وراهم ما ينتبهون. الله وكيلك هذول يضحكون علينا، هذول اخطر من الجن، وهذول بشر مثلنا بس اعتقد هم متنقبين ومتقنعين. إيه؟ يعني لابسين اقنعه. احتمال صح. اي وعندهم الكنز ما يريد يعطونا الا يريدوننا ما نجي لهنا. لا هم صحيح ترى هم بشر. اي هم لو جن شاكتنا من زمان الجن. علاوي نروح هسه، نروح على جماعتنا نجيب الباقيين. ايه. خوش. شنو هذيك البيضة؟ اكو لون ابيض. والله اخر واخر بصل. يا بصل جاب البصل. عمي يا معود لا حي. هذا خاف ذيب هنا. تعال ضوي المصور تعال ولك ذيب يبيض. ذيب كم الله ذيب. ذيب يبيض الذيب. خاف القرد. ابو يبر وين وين ذيب يبيض؟ شنو يبيض غير تجيب؟ يمكن صدق يمكن يبيض. لك عوفه. علاوي عمي ترى كافه. ليش والله البوكس مال الدجاجة هاي البيضة. ايه يقول لك مال ذيب. كردتي. لا تجبك علاوي تجبك. هاي همي انا. وين؟ هاي هواي بيض هنا. اخاف هذا بيض اللقلق. هذا هم. لا يا اخوي هذا لقلق. لا اطلع لك هاي هاي. مال حيايه بيض. هاي بيض حيايه هاي ترى الحياة بيض سبعة. بالي بيض مال ذيب. لا خربوا حيايه احنا بعد. خربوا حيايه. تقول هذا يقول لك بيضة مال ذيب. وين عايش انت بيضة مال ذيب؟ مدري. ابو يبر انت بيا مدرسه دارس؟ قل له بيضة مال ذيب. بالروضه؟ لكن روضة ما تعلم هيك. يا عمي وين البيض؟ الذيب الذيب حسبان الذيب يبيض. الذيب يلد. هذا الذيب تقول عليه بيض وهذا الذيب. يمكن يبيض. شنو هاي جنودك جايبه تقول لك الذيب يبيض؟ ما اعرف ما هذا ابو يبر. ما اعرف كان هذا ابو يبر في الاول ابتدائي حقه يشرد، حقه يشرد من بويك وسلام. حتى المدرسة ما طابلها. المدرسة ما طابلها وجايبه ويانا هنا تعطيه سلاح. ابو يبر فقير. تعطيه سلاح. شو يعرف هو بالسلاح؟ هاك صوب له على ابوك، هاك يلا هاك. وين اصوب لك؟ صوب عليه هاك، شوف شنو يخاف؟ هذا جبان هذا يخاف. نظام وين يمنا لين ورانا نخليه خطيه يخاف. هسه هذا سلاح، هذا سلاح صوب لابوك يلا. قام يبكي علاوي خطيه. جايب واحد صف الاول ابتدائي. يقول له اعطيه الف هاك تعطيه الف تعطيه الف. ابو يبر لا تبكي يا اخوي، ان ما البكيت هو الطفل من قوة جايبه. يا عمي جايب الف جايب الف. هذا بس القعدة مال التيم. شنو جايب لي يا طفل يتمشى تعال تعال حبيبي تعال لا الف ومن ترجع تشتريها. تعال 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 خليني اشتري بيه مصغور. هذا الف اخذ لك اشتري بيه مصغور.